السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم جميعا. ما تبخلوش علينا ب like وبارطاجيو الفيديو واشتركوا في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد بحول الله. نمشي معاك لأبعد نقطة في المحاسبة ونرجع الحقوق ديال النادي، ونكون اكيد انه النهار اللي غينوض شي نادي وغتنوض مؤسسة ديال المنخرطين ومكتب جديد غيحاسبوا المكتب القديم وغتسمع les sanctions، دخل الحبس ولا هذا. كون اكيد انه حتى واحد من هاد النماذج ما بقيتش غتشوفو كيدور في الكره، حيت ما حدهم كيدوروا في الكره. علاش؟ لانه باقيين عارفين ما كاين لا محاسبه لا حسيب لا رقيب. نهار اللي غادي نضحيو بشي واحد، نهار اللي غادي نوض واحد الفرقة، واحد المنخرطين غينوضوا يقول لك هذا الشيء ما خصوش يدوز. ديروا like اخوتي. نمشيو للقضاء ونتحاسبوا بالنقطة والفصيله ديال هاد الفلوس فين مشاو و les factures، نمشي نرجع للاصل ديال les factures وفينا هو هاد الشيء اللي شريتي. كاينه. هذيك الساعة غيبداو يخافوا انهم يمشيو للتسيير الرياضي. مادام كاينه الاشواء ديال التسيير الرياضي، مادام ما كاينش اللي كيهضر معاهم، خسر اللي بغيتي وخذ اللي بغيتي وسير بحالك، غيجي واحد اخر حتى هو يخلص شوية ويخلي بزاف، غتبقى غادا. donc voilà، بن ابراهيم كيقول لنا: هل ليس هناك كفاءات في هذا البلد هم اجدر بتحمل المسؤوليه؟ ثم لا يجب الاستهانة بدور المنخرطين الاشباح والسماسره في تدني مستوى البطوله. tu as raison، عنده الحق، لانه حتى واحد المسالة اخرى، راه البطولة راه ولات كتسير ب les pages ديال الفيسبوك. راه agent عنده واحد خمسة ديال اللعابه كيكري واحد la page، كيبقى يسبونسوريزي ويدخل. like الفيديو واشترك في القناة يدخل قبل هاد اللعاب ولا علاش ما جبتيش هذا، ويهيج الجمهور. ومسيرين تا هما، ما بقاش هذاك المسير اللي عنده الشخصية ديال انه يدير داكشي اللي كيبان ليه واللي مقتنع به هو كمسير، تابع page. peut-être هذاك اللي وراها ما عندوش حتى باش يشارجي connexion، شاف دار الويفي ديال القهوة وكيقول لي شكون هو اللي غيلعب. like اخوتي، like. راه قال واحد اللاعب في واحد la déclaration، قال لك واحد كيجلس حداك في القهوة ما عندوش حتى باش يخلص قهوته وكيقول لك كريستيانو تا هو لعاب. كريتي موجودين هادو. كيطيروا فيه. موجودين. انت بقى انت مسير اللي تبعية la page ديال فيسبوك، واحد مخبي ورا page، وجهو سميتو ما كتعرفهاش. دابا منال. faux compte، انا ما ندويش مع faux compte. الى وصلتي لهنا وعجبك المحتوى، كتبوا لي ارائكم في التعليقات. ما تنساوش تدعمونا ب like والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل ما هو جديد، وبارطاجيو الفيديو باش يوصل اكبر عدد من المشاهدين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.